باش نحكيو توا على لي زادريس IPv4 لو فورمات تاعها هو لو سويفون. هذا باش نلقاو فيه دو شون، فما شون كي ريزيرفي للريزو وفما شون كي ريزيرفي لي ماشين. دونك لو شون هذا دونك اللي هي سي لا بارتي ريزو وهو ليدونتيتي ريزو، والشون هذا اللي ريزيرفي للبارتي اللي هي ماشين. دونك l'adresse الكل est composée par 4 octets c'est-à-dire 32 bits. قد ما نكبر في الشون هذا قد ما لو نومبر دو ريزو يكبر. دونك لو نومبر دو ريزو مربوط بالتاي تاع الشون هذا، والنومبر دو ماشين او سان دو ميم ريزو مربوط بالشون هذا. مثلا كان الشون هذا عندي 2 بيت، دونك عندي 2 على بيسونس 2 تجينا 4 ماشين، نجم نحط عليه 4 ماشين. كان عندي 3 بيت دونك 2 على بيسونس 3 بيجيني نجم نحط عليه 8 ماشين. اكزامبل لهنا كان الشون هذا فيه 4 نقولوا 4 بيت، دونك اللي كومبوزي بار 4 بيت، دونك نكتب 2 على بيسونس 4 تجينا 16، دونك نجم نعمل 16 ريزو. باهي دونك كي نتعداو نشوفوا بالنسبه بويسك لو شون هذا يلفاري من دونك اون ا ديفيني ils ont défini donc les classes suivantes. دونك فما الكلاس A، الكلاس B، الكلاس C، الكلاس D والكلاس E اللي هما لي 5 كلاس بوسيبل. باش نبداو بالكلاس. دونك سي اون ريغارد لا بروميير كلاس اللي هي الكلاس A، باش نلقاو اللي الشون كي ريزيرفي للبارتي اللي هي ريزو il est composé par un seul octet c'est-à-dire 8 bits. Le champ qui est réservé la partie اللي هي machine ou اللي هي la partie اللي هي haute, donc il est composé par 3 octets c'est-à-dire 24 bits. Donc بالنسبة pour identifier qu'il s'agit d'un réseau de classe d'une adresse de classe A, donc le premier bit من الشون اللي هو من البريمي octet هوني صفر. معناها ديك أي adresse IPv4 ونلقى le premier bit من البريمي اوكتي هو صفر، نعرف اللي هو كي ساجي دونك كي ساجي دون ادريس دو كلاس A. باهي قلنا احنا البارتي هذه دونك البارتي هذه ريزيرفي بالنسبه دونك هي كي فا فيكسي لو نومبر دو ريزو. دونك كي نجي نشوف احنا لو بريمي بيت ساي اللي فيكس زيرو ما نجمش نبدل. دونك كان باش نلعب على 7 بيت اللي تبقاو. دونك كي نعمل 2 على بويسونس 7 باش نلقى لو نومبر دو ريزو بوسيبل اني نجمو نعملوه افيك les adresses de classe A. Donc le 2 à la puissance 7, c'est 128 réseaux. Donc à l'aide de cette classe-là, je définis 128 réseaux. بالنسبة للبارتي اللي هي qui est réservée للبارتي haute واللي هي qui est réservée les adresses اللي هما qui seront destinées les machines. Donc شنو نلقاو قداش قاعد لي 24 بيت. Donc normalement في les 24 بيت donc chaque بيت يا خويا 0 يا 1 2 à la puissance 24 باش نلقاوها عدد. مي العدد هذاك اللي هو 2 على بيسونس 24 باش نحي منه 2. وعلاش باش نحي منه 2؟ خاطر فما 2 ادريس اللي هما سبيسيفيك شوي وما عندناش الحق نستعملوهم بور لي ماشين، واللي هي لادريس ريزو ولادريس ديفيزيون. اي بان سي كوا لادريس ريزو؟ لادريس ريزو هو شفت لي 4 اوكتي هذم موجودين، دونك جو غارد لو بروميير اوكتي ولي 3 اوكتي الاخرين كلهم يتحطوهم اصفار. دونك لي بيت اللي موجودين هوني كلهم اصفار، وهذيك سكون ابل لادريس ريزو. معناها كي يطلبني في لادريس ريزو اش نعمل؟ جو غارد تو سامبلومون لو بروميير اوكتي ولي زوتر اوكتي نرجعهم كلهم اصفار. بالنسبه للادريس ديفيزيون وهي نستعملوها بار لا سويت نفسروا علاش. دونك لادريس ديفيزيون هي سا كونسيست ا كوا؟ جو غارد لادريس هذه اللي هي دونك لو بروميير اوكتي من لادريس ولي زوتر بيت الكل يوليو 1. اي بان سي دو ادريس ما عندناش الحق نعطيوهم بور لي ماشين. مازال توجور نحكي على لي زادريس اي بي دو كلاس A. دونك نعرفوا اللي لي زادريس اي بي ينجموا يكونوا سو فورم بينير ولا ديسيمال، اكثريه الوقت سو فورم ديسيمال. دونك الاشكاليه نتاعي كومون جاريف ا ايدونتيفي سوا من ريبريزونطاسيون بينير ولا ديسيمال كي ساجي دون ادريس اي بي اللي هي دو كلاس A. دونك بالنسبه للبينير سهله، جو ريغارد لو بروميير اوكتي و جو ريغارد لو بروميير بيت. كان لو بروميير بيت 0 نقول سي اون ادريس اي بي اللي هي دو كلاس A، سينو راهي دو كلاس B ولا C ولا D. دونك الاشكاليه اللي عندنا تو بالنسبه للديسيمال. اور هات ناخذوا البينير احنا شو هما لي بوسيبيليتي الموجودين في البينير. جو ريبرون لو بريمير اوكتي، دونك لو بريمير بيت توجور صفر خاصه سي دو كلاس A. دونك وشنو اللي نجم نبدل؟ نجم نبدل لي بيت هذا اللي نجموا ياخذوا لي فالور يا 0 يا 1. دونك شنو هما لي بوسيبيليتي اللي نجموا نلقاهم؟ يا كلهم اصفار يا 0 0 في الاخر 1 يا 0 0 1 0 يا 0 1 1 انسي دو سويت حتى لا ديرنيير بوسيبيليتي اللي هي هذه. دونك كي نتعداو للديسيمال هذا ليكيفالون تاعها في الديسيمال هي صفر، وهذا ليكيفالون تاعها في الديسيمال هو 127. دونك كي نلقى اون فالور لو بروميير اوكتي اون ديسيمال موجود بين لا فالور اللي هي صفر و 127 جو سوي سور كيل ساجي دون ادريس اي بي اللي هي دو كلاس A.
دونك نشوفوا ليكزامبل هذا بالنسبه للادريس هذه اللي هي 10.50.49.13. جو ريغارد لو بروميير اوكتي اللي هو 10. دونك 10 موجوده entre 0 و 127. دونك il s'agit d'une adresse IP اللي هي de classe A. هوني بالنسبه للريبريزونطاسيون بينير جو ريغارد لو بروميير اوكتي و le premier bit. Donc le premier bit صفر c'est une adresse IP اللي هي toujours de classe A. Ben, parmi les adresses IP عندنا هذا 127 بالنسبه لنا احنا ما نستعملوهاش ونعتبروها ماهيش دو كلاس سي 1 ماهيش دو كلاس A. و سي اون ادريس اللي هي دو بوكلاج معناها لا ماشين ولا الانترفاس تستعملها بور انفويي دو لانفورماسيون لروحها بور رياليزي ان سارتان نومبر دو تيست. نتعداو بالنسبه دو لا ميم مانيير نتعداو للكلاس بي. شنو هو الفرق بيناتهم؟ الفرق بيناتهم في الشون اللي هو في ليدونتيفيون ريزو. بالنسبه للكلاس A تستعمل ان سول اوكتي، بالنسبه للكلاس بي تستعمل 2 اوكتي. دونك كي نستعمل 2 اوكتي لهنا بالنسبه لليدونتيفيون اوت قعدت لي كان 2 اوكتي. اش ربحت هون؟ لو نومبر دو ريزو باش يكبر ولو نومبر دو ماشين بار ريزو باش يصغر. بالنسبه للنومبر باش بور ايدونتيفيكي ساجي دون ادريس اي بي دو كلاس بي يلزم من الاول بالنسبه للبريمير اوكتي هذا اول نلقاو 1 0. دونك لقيت 1 0 سي اون ادريس اي بي اللي هي دو كلاس بي. شنو هما اللي قعدوا لي لي بيت؟ لي بيت اللي قعدوا لي هما الكل 16 نحيت منهم 2 بيت شو قعدوا لي 14 بيت. اي بان لي 14 بيت هذاكم ils vont nous permettre donc d'identifier les réseaux. دونك قداش عندي من بوسيبيليتي لو نومبر دو ريزو هي 2 على بيسونس 14. ال 14 جايه من هون. دونك بالنسبه للبارتي اللي هي لو نومبر دو ماشين بار ريزو دونك عندي 16 بيت. لي 16 بيت هذاك باش نعمل 2 على بيسونس 16 باش تعطيني لو نومبر دو بوسيبيليتي نحي منهم لي دو ولي دو هذيكم هما توجور كيما حكينا بالنسبه للكلاس A هي لادريس ديفيزيون ولادريس ريزو. دونك كي نشوف بور لي ميم ريزون كيما هوني دونك احنا قلنا بالنسبه للبينير سهله الحكايه. بالنسبه للبينير يسوفي دو ريغاردي لو بروميير كوتي والبيت الاولاني والثاني. كي لقيتو 1 0 سي اون ادريس اي بي دو كلاس بي. مي كي يعطيني اون ادريس اللي هو اون ديسيمال دونك توجور جو في بروند لو بروميير كوتي. هذا سي لو بروميير كوتي اللي هو هذا. دونك بالنسبه لنا احنا شنو هما لي فالور لي بيت اللي نجموا نبدلوا؟ هما لي 6 بيت هذا ينجموا ياخذوا لي فالور صفر كيما ينجموا ياخذوا لي فالور كلهم 1. دونك هنا يا صفر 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 يا صفر صفر 1 يا صفر صفر 1 صفر انسي دو سويت حتى توصل لهون. اور اون ديسيمال كي هذيك نعوضها تجينا 128 وهذيك تعوضها تجينا 191. دونك كي نلقى دونك لو بروميير اوكتي من لادريس ولا فالور نتاعو موجوده entre 128 et 191 نعرف qu'il s'agit d'une adresse IP اللي هي de classe B. بالنسبه لكلاس A le premier octet en décimal la valeur نتاعو موجوده بين 0 و 127. بالنسبه للكلاس B le premier octet كي نحكي على البريمير octet نحكي كان على هذا. la valeur نتاعو en décimal نلقاها موجوده entre 128 et 191. باش نتعداو توا لي زادريس اي بي دو كلاس سي. دونك بالنسبه لي زادريس اي بي هذم دونك ليدونتيفيون ريزو يستعمل 3 اوكتي وليدونتيفيون اوت يستعمل ان سول اوكتي. دونك باش نعرف اللي هي سي ان ادريس اي بي دو كلاس سي يلزم جو ريغارد لو بريمير اوكتي و جو ريغارد لي 3 بريمير بيت. كان لقيتهم 1 1 0 نعرف يساجي دون ادريس اي بي اللي هي دو كلاس سي. دونك باش نستنتج من هذاك اللي لي 3 اوكتي هذم الكل الاولى تابعين ليدونتيفيون ريزو ولو ديرني اوكتي هذاك تبع ليدونتيفيون اوت. شربحت من لي زادريس دو كلاس سي لو في دوغمونتي لو نومبر de la taille de l'identifiant réseau, ça va nous permettre d'augmenter le nombre de réseaux ou on s'arrête le nombre de machines par réseau. Donc le nombre de réseaux نلقاوه puisqu'on a 24 بيت. في لي 24 بيت هذاكم عندك 3 بيت اللي هما فيكس دونك يقعد لي 21 بيت. لي 21 بيت هذيك نعمل دونك لو نومبر دو ريزو هي 2 على بيسونس 21. بالنسبه للنومبر دو ماشين دونك قعدوا لي 8 بيت دونك النومبر دورديناتور ولا ماشين دونك نعملوا 2 على بيسونس 8 ونحي منهم الدو والدو هذيك توجور اللي هي لادريس ريزو ولادريس ديفيزيون. دونك بالنسبه للريبريزونطاسيون اون بينير نعرفوا دونك جو ريبروم لو بريمير اوكتي حطيته هوني. Donc يبدا le premier octet les 3 premiers bits هذاكم فيكس. donc je vais varier les 5 derniers bits هذا donc ça va varier من 000 ومن بعد 001 ومن بعد 010 ومن بعد 00011 ainsi de suite حتى نوصل لاخر حاجه اللي هي 111. باهي donc l'équivalent تاعو en décimal donc هذا باش يعطيني 192 وهذا باش يعطيني
223. Donc بالنسبه لي انا كان عطاني اون بينير ونلقى في البريمير اوكتي ولي 3 بريمير بيت هي 110 ونقول سي اون ادريس اي بي دو كلاس سي. كان عطاها لي اون ديسيمال يلزم لو بريمير اوكتي لا فالور نتاعو تكون اونتر 192 و 223. بالنسبه للكلاس دي اي او باش نحكيو عليهم رابيدمون. دونك باش نعرفوهم كي ساجي دون ادريس اي بي دو كلاس دي ولا دو كلاس او جو ريغارد لو بريمير اوكتي. دونك بالنسبه للكلاس دي لي 4 بريمير بيت دونك هما قداش بالنسبه للوكتي هذا؟ دونك هما 1 1 1 0. بالنسبه للاو بور ايدونتيفي دو الكلاس او دونك نلقاهم 4 1. دونك لي زادريس دو كلاس دي مستعملين هما سي دي زادريس اي بي ملتي ديفيزيون qu'on utilise pour la transmission vers des groupes de hôtes. Ou les adresses de classe E, c'est des adresses IP expérimentales. Donc, c'est pour tester dans le cadre expérimental. Donc, بالنسبة للبinaire, représentation binaire. Donc, بالنسبة للpremier octet اللي خديتو هذا. Donc, je sais les 4 premiers bits هذا fixes. Donc, on va varier les 4 derniers bits. Donc, 0 4 0 jusqu'à 4 1. Donc, en décimale, ça correspond à 224 jusqu'à 239. بالنسبة للكلاس E, donc كما قلت les 4 premiers bits هذيكم من الوكتي الأولاني هما 4 1. En binaire, donc la séquence donc en binaire donc نلقاو 4 1 بعد 4 0 هذيك le premier. بعد on va varier les 4 bits هذا donc 0 0 1 ainsi de suite 0 0 0 1 0 par la suite 0 0 1 1 jusqu'à aboutir la séquence binaire هذه. En décimale ça revient à 200. l'équivalent تاع هذا هو 240 و l'équivalent تاع هذا هو 255. اش معناه؟ معناه tout simplement كان لقيت en décimale le premier octet من l'adresse موجود entre 224 و 239 نقول qu'il s'agit d'une adresse de classe D. وكان لقيته موجود entre 240 و 255 نقول qu'il s'agit d'une adresse IP de classe